الحروق صراحة. ممكن الحماية المدنية نتاع بشار تشري هليكوبتر، ما باش تبني البناء سهل، باش تبني مستشفى، تبني جامعة، تبني كل شيء سهل الحمد لله. وين راهم الأطباء المختصين في الحروق؟ حنا شفتوا في بعض الأحيان نبعثوا لتركيا باش نغركم ندير لكم مستشفى تاع الحروق، هنا ما كانش ماشي المنطقة ما تستاهلش. انت من يكون في جيبك مليون دير به كل شيء، تبني دار وتشري l'auto وتشري تتخير اولوياتك. رانا هكاك. الحاجة اللي تسهل العيشة نتاع المواطن رانا معاها، الحاجة اللي ممكن نوصل لها على 5 سنين نخليها 5 سنين ان شاء الله. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة، فهذا أكبر دعم لنا، وفعلوا الجرس.